سلام البنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وباحوال جيده. مرحبا بكم في قناتكم HN وفي فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم منتوجات جربتها لمدة طويله. هذا الماسك من la marque L'Oréal، اللون ديالو موف فاتح، جاني عادي بزاف بحال اي démêleur كتستعملو. الثمن ديالو 30 درهم. بالحق الشامبوان ديالو عجبني بزاف، اللون ديالو موف مغلوق، كتستعمليه الا صبغتي شعرك باش ما يخرجلكش اللون ليموني. بالحق الا دايرين les mèches او عندكم الشيب غادي خصكم تردوا البال معاه، ما تخليوش بزاف تاع الوقت على شعركم حيت كيصبغ الشعر، تيولي ليكم ما بين ال gris والزرق مفتوح. والثمن ديالو كيدير 35 درهم. هذا ال démêleur من la marque Schwarzkopf زوين وكتحسي بشعرك مغدي فاش كتغسلي به. بالحق الا عندك les fourches ما كيدير لهم والو. هاد la mousse من la marque Georgie ما كنصحكمش بها، اولا ما عجبتنيش، ثانيا القرعة باقا عامرة و la mousse ما بقاتش كتخرج. اصلا هذه اخر وحده نشري من هاد la marque، حيت المرة الثانية فاش كنطيح في نفس المشكل تتبقى عندي القرعة عامرة و la mousse ما كتبغيش تخرج ليا، وكنت شريتها ب 38 درهم. جربت هاد جوج المنتوجات ديال lissage على شعري في نفس الوقت. Alors المنتوج الاول سميتو A Professionnel، كيجي بوحدو فيه 300 ml والثمن ديالو 150 درهم. المنتوج الثاني سميتو كاتبه، الثمن ديالو 200 درهم، فيه 150 ml، كيجي فيه shampoing clarifiant، la protéine، shampoing sans sulfate، démêleur، le pinceau، les gants، تعليمات. المهم غادي نخلي لكم الفيديو اللي درت فيه التجربة على هاد جوج المنتوجات ديال lissage في صندوق الوصف. هاد الماسك كنت شفتو في les réseaux sociaux بزاف، كيقولوا بلي كيخلي الشعر حرير. شريته ب 25 درهم وفيه غير 60 ml، مكتوب عليه بلي غير 5 ثواني كافيين باش يولي الشعر رطب. وملي كتشوفوا في التعليمات كتلقاو خاصكم تخليوه فوق الشعر ما بين 2 حتى ل 5 دقائق. المهم جربته على شعري لمدة 20 دقيقة. الحق كل داك الاشهار اللي كتشوفو غير كذوب، الشعر ما كيوليش بحال الحرير، ولكن الماسك بحد ذاته كتحسوا به كيغطي الشعر، وفاش كتبغيو ديروا brushing كتحسوا بالفرق. هاد le parfum ديال الشعر ريحته غزاله بزاف. انا عندي هاد اللون الاخضر، بالحق كاينين الوان اخرين وروايح اخرين. الثمن ديالو 25 درهم، الا لقيتوه غير خدوه، vraiment زوين، واخا القرعة ديالو صغيرة ما تحتاجوش ترشو بزاف. هادو جوج زيوت ديال انبات الشعر اللي جربت على شعري في نفس الوقت. Alors الزيت الاول من la marque Nature et Soin، كنت شريتها من ال parapharmacie ب 40 درهم، فيها 250 ml. والزيت الثانية سميتها يوكسي، كنت شريتها من AliExpress، الثمن ديالها بلا livraison كدير 40 درهم، الحق فيها غير 20 ml. غادي نخلي لكم في صندوق الوصف le lien ديال الفيديو اللي درت فيه التجربة على هاد جوج المنتوجات. هاد الغسول ديال الوجه من la marque CeraVe هو من احسن المنتوجات اللي جربت لحد الان. فاش كنغسل وجهي كنحس به hydraté، ماشي بحال المنتوجات الاخرى اللي كينشفوا الوجه. بالحق الا انت من الاشخاص اللي كيعجبهم الرغوه بزاف او وجهك دهني ما غاديش يعجبك. كنت خديته من la parapharmacie ب 85 درهم وفيه 236 ml. ولكن هاد la crème lavante hydratante من la même marque بالنسبة ليا هي اسوأ منتوج اللي جربت لحد الان. انا عارفه باللي كاين اللي ما غاديش يتفق معايا، ولكن كتجيني بحال خديتي une crème hydratante وغسلتي بها وجهك، كتخلي الوجه معلك وكتحسي بحال ما حيدتيش المكياج. شريتها ب 69 درهم من واحد la parapharmacie en ligne. غادي نخلي لكم السمية تاع le site في صندوق الوصف. هاد le gel من la marque Neutrogena ما عجبنيش نهائيا، بلا ما تضيعوا فيه الفلوس. فاش كديريه كتحسي ما كاينه لا hydratation لا حتى شي حاجة، بالعكس كتحسيه كينشف ليك الوجه. خديته ب 83 درهم وفيه غير 50 ml. هاد le masque à base d'acide hyaluronique من la marque L'Oréal هو juste une crème hydratante، هو كيرطب مزيان ولكن ما كيدير حتى شي حاجة للتجاعيد. كنت خديته ب 93 درهم وفيه 50 ml. هاد الكريم ديال la marque Avène بحالو بحال سميتو، ترطيب خفيف بزاف. انا بعدا ما عجبنيش، ما غاديش نعاود نشريه. الثمن ديالو 160 درهم وكنت خديتو من une parapharmacie en ligne. غادي نخلي لكم المعلومات في صندوق الوصف. هاد الماسك من la marque Care كنت كومونديتو من فرنسا. كديريه وكتخليه على وجهك 15 دقيقه. صراحة ما عجبنيش، فاش كتغسلي وجهك كتحسي بحال ما كنتي دايرة والو. الثمن ديالو 23 اورو اللي تقريبا 240 درهم، mais ما كنصحكمش تضيعوا فيه فلوسكم. المنتوجات ثلاثة هما des écrans solaires، وبثلاثه بهم عندهم ال SPF 50، كيخليو الوجه رطب. زيادة على ذلك جاوني كيتشابهوا بزاف، بالاخص Avène مع Sunskin. Avène كنت شريتو ب 150 درهم و Sunskin كنت خديتو ب 80 درهم. Avène و Sunskin كيخليو شوية الوجه ابيض، بالحق Clarins هو transparent، وهو بالنسبة للناس اللي عندهم الوجه ناشف او كينشف ليهم في فترة ديال الشتاء. انا المهم عجبني بزاف، و surtout الثمن ديالو مناسب جدا، كنت خديتو ب parapharmacie ب 57 درهم. ولكن l'écran solaire teinté ديال la marque Clarins ما عجبنيش نهائيا، بلا ما تضيعوا فيه فلوسكم، كيخلي الوجه مقبص. الا بغيتو تشريو خذوا غير transparent. هادو كتشريتهم من واحد ال site سميتو Sokoglam، المعروف فيهم بزاف هو الصفر اللي كيضلوا يديروا ليه الاشهار في les réseaux sociaux. في الحقيقة عادي بزاف، بحالو بحال اي bave d'escargot لقيتوها في ال parapharmacie. نصيحة بلا ما تضيعوا فلوسكم، اصلا كل واحد في هادو الثمن ديالو ما بين 23 و 25 اورو، وغير باش يديروا لكم la livraison خصكم تخلصوا 700 درهم. هادو كنت خديتهم قبل لا يخرج القرار ديال الديوانه، يعني الا بغيتو تشريوهم دروكا عاد يطيحوا عليكم غاليين بزاف، وبالنسبة ليا راه ما كيستاهلوش هذيك الضجة كلها اللي دايرين عليهم. باش ما نطولش عليكم الفيديو ما غاديش نهضر لكم على كل واحد ولاش كيليق. الا بغيتو معلومات اكثر دخلوا عندي la page انستغرام او تيك توك. هاد les fonds de teint من احسن ما جربت. هذا ديال La Roche-Posay هو بودر، كيجي خفيف على الوجه، كيوحد اللون بلا ما تحسوا بانكم دايرين شي حاجة على وجهكم. بالحق الى وجهكم دهني ما كنصحكمش به. كون خديتو من la parapharmacie 200 درهم. وهذا ديال فيشي من احسن les fonds de teint crème اللي جربت. التغطية ديالته زوينة بزاف وتقدروا تحكموا فيها كيف ما بغيتو، غير جربوه. الثمن ديالو 198 درهم. Le fond de teint ب la marque Bourjois زوين بزاف، كيوحد اللون وكتحسوا بحال ما دايرين والو. اضافه على ذلك كيرطب الوجه، ولكن الى وجهك دهني فاكيد ما غاديش يعجبك. كنت خديتو ب 150 درهم. هاد le gel ديال Sanex زوين بزاف، ما فيهش sulfate، ما فيهش le parfum، ما فيهش le savon. فاش كتغسلي به الجسم ديالك كتحسي به رطب. الثمن ديالو 48 درهم وفيه 500 ml. هاد المنتوج هو كريم للجسم، الريحة نتاعته زوينة ولكن فيه les paillettes بزاف، جاني بحال ديال الدراري الصغار. اصلا الترطيب ديالو ما زوينش نهائيا، واخا هنا في الفيديو راه ما كيبانش بزاف، والثمن ديالو كيدير 25 درهم. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم. نلقاكم في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.